اول تعاقد كان ديال الفريق هو الحارس باعيو اللي تم الاستقدام ديالو من شباب المسيره، والقيمة ديال الصفقة ديالو فهو 50 مليون الموسم الاول، باش والموسم الثاني دابا لان ما بقى في les contrats جداد ما بقاش القيمة ديال العقد في الموسم الثاني والثالث، ولا ال rendement هو العطاء. فكاين 50 مليون كقيمه ديال التعاقد مع اللاعب اللي جاب بانتقال حر. كاين التعاقد الثاني اللي هو اللاعب القاضي الملتحق من فريق الدفاع الحسني الجديد كذلك بانتقال حر ب 40 مليون سنتيم. وكذلك اللاعب الهاني كريم من مولودية وجدة، المدة ديال التعاقد ديال باعيو 3 سنوات، والمدة ديال التعاقد مع القاضي موسمين، المدة ديال التعاقد مع الهاني موسمين، الموسم الاول ب 45 مليون سنتيم، وكاينه 10 ديال المليون سنتيم ديال العطاء اللي هي تقريبا مجموع ديال التعاقد 55 مليون سنتيم، هما 3 ديال التعاقدات. كاين اللاعب النوالي بانتقال حر من نادي الفتح الرباطي ب 15 مليون سنتيم. كاين اللاعب زكريا كريران اللي من هذا المنبر كنتمناو ليه الشفاء العاجل لانه تصاب مع الفريق في الاستعدادات، فكذلك التحق بالفريق لمدة موسمين بقيمة ديال 15 مليون سنتيم، ومده ديال الغياب ديالو باش نكونوا من دابا واضحين فهي 4 اشهر غادي يعود للميادين. كاين اللاعب الحلالي كذلك اللي انتقل بانتقال حر، المدة ديال التعاقد ديالو 3 سنوات 15 مليون سنتيم. كاين اللاعب موديبو سيديبي الفريق لاعب ديال منتخب النيجر لاعب دولي التحق بالفريق لمدة ديال 3 سنوات، قيمة العقد 30,000 دولار تقريبا 28 مليون سنتيم. كاين اللاعب الناجي الظهير الايمن الناجي اللي التحق بالفريق بانتقال كذلك حر بقيمة ديال العقد 40 مليون سنتيم و5 ديال المليون سنتيم ديال ال prime d'objectif.